السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم بروف أنس. كما شفنا في لا بروميير بارتي ديال كور دو ترافاي، يعني لا بروميير بارتي شفنا فيها لو ترافاي لور دان موفمون ريكتيلين. داكوغ. يعني شفنا في الحالة ديال ترانسلاسيون ريكتيلين. دابا غادي نشوفو ان شاء الله لا دوزيام بارتي ديال يعني الكور ديال لو ترافاي، يعني في بوغ ان كور يعني اون روتاسيون اوتور دان اكس فيكس. هاد الدرس يعني تابع لذاك الدرس، يعني غادي يكونوا فيه لي نوسيون اللي شفنا في موفمون دو روتاسيون غادي يكونوا في هاد الدرس كذلك. داكوغ. نبداو على بركة الله. قبل اولا ما نبداو في لو طرافاي يعني دون فورس يعني ابليكي على ان كور اون روتاسيون، غادي نديرو واحد الغابيل على لو مومون دون فورس. صافي نديرو واحد البتي غابيل ضروري سور لو مومون دون فورس. لو مومون دون فورس كما شفنا العام اللي فات دون فورس. داكوغ. لو مومون هو واحد لا غروندور عاوتاني فيزيك. داكوغ. تبع معايا. لو مومون هو واحد الغروندور فيزيك كنرمزو ليها ب ام دلتا اف. كنقراوها لو مومون دو لا فورس اف بارابور على لاكس دلتا. باش انت تفهم لا فورس هاد لو مومون خصني ضروري نرسم لك الشكل. الشكل ناخدو مثلا واحد لو ديسك كيف في ان موفمون دو روتاسيون autour d'un axe delta. هاد لو كور اف، هاد لو كور اس يعني ابليكي عليه واحد لا فورس اف. هذا هو لو بوين دابليكاسيون وهادي لا فورس اف. و لو موفمون ولا لو سونس دو روتاسيون بوزيتيف اللي غادي نختارو هو هاد لو سونس هذا تو سامبلومون. لو مومون ديال فورس اش كيساوي هو بلوس او موان اف فوا دلتا فوا دي. داكوغ. شنو كيعني ليا لو مومون ديال فورس؟ تو سامبلومون هو واحد لا غروندور كتمكنني، متفقين حتى هي كتمكنني باش نعرف واحد لا فورس واش عندها يعني القدره باش تطور ليا واحد الجسم ولا لا. متفقين؟ نعاود، لو مومون ديال فورس هو واحد لا غروندور كتمكنني باش نعرف واحد لا فورس واش عندها القدره باش تطور ليا الجسم ولا لا تو سامبلومون. الا كان عاوتاني لو مومون انتيغال زيرو كيعني ان ديك لا فورس راه ما عندهاش القدره باش تطور ليا داك الجسم. داكوغ. ولا كان لو مومون ديالها ديفيرون ا زيرو يعني راه كدور ليا داك الجسم تو سامبلومون. هذا هو لو مومون. فيه جوج لي غروندور اف هي لانتونسيتي ديال لا فورس اف و دي هو لا ديستانس فيرتيكال. غادي نشوفوها دابا. هاد دي كتلقاو فيها مشكل، كتلقاو فيها نتوما مشكل، غادي نشرحوها ببساطه. داكوغ. اف هي لانتونسيتي مثلا اف تقدر تكون مثلا 2 نيوتن. داكوغ. و دي بالمتر سيت اون ديستانس. هاد دي كيفاش كنجبدوها؟ كناخدو لا ديستانس فيرتيكال. هي لا ديستانس دي هي لا ديستانس فيرتيكال اونتر لاكس دو روتاسيون و لا دروات دابليكاسيون. عندي هادي هي لا دروات دابليكاسيون tout simplement. و لا ديستونس دي هي لا ديستونس فيرتيكال. كناخدوش اي ديستونس بين لاكس دلتا و اف، كناخدو لا ديستونس فيرتيكال يعني العموديه على لا فورس، على لا ديريكسيون، على الخط يعني الاتجاه ولا الخط التأثير ديال. هادي غادي نديرو دي ديستونس دي هادي اللي كتعني لا ديستونس فيرتيكال. هاد لا ديستونس هادي هي دي. كنشوفو شحال كتساوي ليا على حسب الشكل. مثلا الا عندي مثلا واحد لا فورس مثلا ديال مثلا في هاد لوكا هذا مثلا عندي اف هاد لا فورس ابليكي على هاد لوكور راه بطبيعه الحال غتكون يعني هاد لو مومون غادي يكون بوزيتيف، لان الا هاد القوه المطبقه على هاد الجسم اس ولا على هاد لو ديسك راه تدور ليا الجسم في هاد لو سون اف باش غنجرو الجسم بحال هكا. هاد لا فورس il va tourner سوكور يعني في هاد لو سونس بوزيتيف. في هاد لوكا غادي تكون بلس اف فوا دي. داكوغ. دي راه بالمتر. الا عندي مثلا واحد الفورس اخرى مثلا بحال هادي رسم يعني ان اوتر شيما احسن. داكوغ. عندي واحد لا فورس مثلا بحال هادي، هذا هو لو سونس بوزيتيف نحتفظ بنفس لو سونس. داكوغ. هذا دلتا. هنا في هاد لوكا كناخدو هنا توجور انت دائما حاول تطول خط التأثير صافقين وتشوف لا ديستونس بوزيتيف. هاد لوكا راه باينه لا ديستونس بوزيتيف هي هاد لا ديستونس. هاد لا ديستونس في الشكل شنو هي؟ راه هي في نفس الوقت هي الغايون ديال لو ديسك. هاد لا ديستونس من لاكس دو روتاسيون دلتا ليكستريميتي ولا بيريفيريك يعني الحرف ديال يعني هاد لو ديسك. بقينا راه هي الغايون. في هاد لوكا دي كتساوي الغايون ديال لو ديسك، لانه في ليكزيرسيس غادي يقول لك ان مثلا لو ديامتر ديال لو ديسك ولا لو غايون ديال لو ديسك هو كذا كذا كذا. هنا خصك ترد البال ان في هاد لوكا لا فورس اف تفقي لو ديستونس فيرتيكال لو مومون ديال هاد لا فورس
غادي يساوي ليا هو لا فورس اف متفقين فوا لو غايون. دونك هنا خصني نشوف هنا لو سونس بوزيتيف واش نيجاتيف. دونك هاد لا فورس هادي لوrsque جو ابليك سيت فورس يعني في على لا كوريس في هاد لو بوين، هاد لا فورس غادي تدور ليا الجسم في هاد المنحى المعاكس متفقين، غاديش تدور ليا في لو سونس بوزيتيف، غدور ليا في المنحى المعاكس في هاد لو سونس هذا. داكوغ دونك في هاد لو كا كنديرو خصنا نديرو ضروري ناقص. دونك هذا هو لو مومون تو سامبلومون، هذا هو لو مومون. دونك دابا غادي نشوفو لو طرافاي ديون فورس، يعني لو طرافاي ديون فورس appliqué على واحد لو كور، appliqué على واحد لو كور في روتاسيون. داكوغ appliqué على ان كور وهو اون روتاسيون. دونك انت خصك تفهم انه فاش كيكون عندك المجموعه مدروسه اللي هي لو سيستيم اللي هو المجموعه مدروسه، فاش كيكون عندك هو ان كور كي اون روتاسيون كنطبقوا عليه لي غولاسيون ديال الروتاسيون. فاش كيكون عندك ان كور يعني اون موفمون ريكتيلين متفقين، ترانسلاسيون ريكتيلين ازاحه مستقيميه متفقين، ولا اون ترانسلاسيون راه كنديرو اش كنديرو لي غولاسيون اللي هما متفقين كوريسبون ترانسلاسيون. داكوغ دونك travail d'une force يعني appliqué على ان كور اون روتاسيون، لو travail ديال اون فورس appliqué على ان كور اون روتاسيون داكوغ كتساوي هي لو مومون ديال لا فورس. شفنا في الدرس دابا هاد العلاقه اللي عندنا في الدرس، لو مومون ديال لا فورس اف هو لونغل ديالتا تيتا. تعرفوا شنو هي لونغل ديالتا تيتا؟ هي لونغل اللي دار داك لو كور اللي اون روتاسيون في سميتو، وهي لا قلنا هي لونغل اللي دار داك لو كور في سون موفمون. داكوغ هي لونغل اللي دار داك لو كور يعني اللي كيدير موفمون دو روتاسيون في سون موفمون لوغ دو مون موفمون. دونك مثلا كي داك لو كور مثلا دار ليا في واحد المده زمنيه متفقين، دار ليا مثلا 7.8 تور متفقين. غادي لا كيسيون غادي يقول لي مثلا كالكول لو طرافاي دو لا فورس اف، كالكول لو طرافاي دو لا فورس اف اللي ابليكي على هاد لو كور متفقين، يعني لوغسك هاد لو ديسك il va faire مثلا il va faire 7.8 تور متفقين. كنعرفوا ان التور ان تور فيه دو بي، دونك هاد دلتا تيتا ما خصناش نخليوها بالتور، خاصنا نحولوها يعني الراديان. دونك باش نحولوها الراديان عندنا ان تور يتيكال دو بي، دونك تور غتولي هي 7.8 مضروبه في دو بي تو سامبلومون. داكوغ دونك بحال هاد لوكا مثلا ديال لا فورس اف هادي قلنا اف مثلا ناخدوها 2 نيوتن. داكوغ دي كتساوي مثلا قلنا كتساوي ار في هاد لوكا، ناخدو مثلا ار كتساوي 10 سنتيمتر. دونك قلنا لو مومون ديال لا فورس اف غنديرو هي موان، داكوغ لان لا فورس كدور ليا لو كور في لو سونس نيجاتيف. دونك موان لا فورس اف فوا لو غايون في هاد لوكا متفقين فوا دلتا لونغل دلتا تيتا اللي هي قلنا دلتا تيتا. دونك غنديرو هي موان 2 نيوتن فوا 10 سنتيمتر غنضربوها في 10 لا بويسونس موان 2 باش نحولها للمتر فوا دلتا تيتا خصنا نحولها قلنا ضروري الراديان، خصنا نحولها ضروري الراديان. ديزولي انا خصني نكتب الراديان، دونك غنديرو الراديان دونك غتولي هي 7.8 فوا 2 بي وهي حولناها للراديان. دونك لو طرافاي غادي نحسبوه غادي يخرج لينا باش بالجول. داكوغ دونك خرجت لينا تقريبا هي 9.8 جول. داكوغ 9.8 جول. دونك لو طرافاي ديال اف يساوي 9.8 جول. دونك هذه هي الطريقه. داكوغ هذه هي الطريقه وهذا هو ليكزومبل باش تفهم يعني كومون كالكولي لي يعني لو طرافاي. دونك انا لو طرافاي نيجاتيف. داكوغ دونك بطبيعه الحال الا تسولي تقول لي طرافاي يعني ريزيستون. داكوغ تو سامبلومون. دونك الحاجه الثانيه هو فاش كيعطيك مثلا فاش كيعطيني مثلا يعني ان كوبل دو فورس. ان كوبل دو فورس شنو هو ان كوبل دو فورس؟ هو مثلا هما واحد جوج لي فورس كيكونوا كي ابليكيو ان فورس اف 1 اف 2. هاد ان كوبل دو فورس هما جوج لي فورس متفقين كيكون عندهم لا ميم ديريكسيون، عندهم نفس يعني لا دغوات دابليكاسيون متفقين دي سونس اوبوزي وكتكون عندهم لا ميم انتونسيتي. يعني اش يعني ان اف 1 كتساوي اف 2 كتساوي واحد لا فورس اف، عندهم واحد القيمه دانتونسيتي متساويه. داكوغ دونك نعاود ان كوبل دو فورس هما واحد جوج لي فورس يعني كي في تورني ان كور مثلا في واحد لا سونس. حنا قلنا لو كور كيدور في هذا لو سونس بوزيتيف
هذا هو لو سونس بوزيتيف اللي اختاريت انايا، ماشي فين كيدور، هذا هو لو سونس اللي اختارينا. داكوغ دونك ان كوبل دو فورس هما جوج لي فورس يكونوا عندهم لا ميم ديريكسيون ديستونس اوبوزي ولا ميم انتونسيتي تو سامبلومون، هذا هو ان كوبل دو فورس. دونك المومون ديالهم باش كنرمزوا ليه بحال هكا ام دلتا اف 1 اف 2. دونك هذا الكوبل دو فورس باش مزيان هو انه كيكون عنده قدره كبر من ان فورس وحده. ان كوبل دو فورس كيكون عنده يعني قدره كبر باش يدور ليا الجسم احسن من ان فورس وحده. دونك غنعرفوا علاش. دونك اش كيساوي كنرمزوا ليه كذلك بام كيساوي هو كان ام دلتا اف 1 اف 1 اف 2 كنرمزوا ليه بهذا الرمز، والرمز الثاني كنرمزوا ليه بعض المرات ام سي، يعني المومون كيتسمى المومون دو كوبل تو سامبلومون. لا غولاسيون ديالو شنو هي؟ لا غولاسيون ديالو هي اف بلس او موان اف فوا دي. غير هنايا خصك ترتب هاد لا ديستونس دي ماشي بحال الاولى. هاد لا ديستونس دي هي لا ديستونس اونتر لي يعني لي لين داكسيون ولا لي يعني اونتر لي دغوا دابليكاسيون ديال لي دو فورس. داكوغ دونك هنايا لا ديستونس ماشي لا ديستونس فيرتيكال بين لاكس دو روتاسيون و بين لا فورس، لا هي لا ديستونس اونتر اش اونتر لي لين داكسيون ديال لي دو فورس، يعني بين اتجاهين ديال القوتين معا. دونك هاد لا ديستونس لاحظ راه كبر من الاولى. عارفين؟ دونك الا خديتي هنايا فورس وحده مثلا، لو مومون ديال هاد لا فورس اف 1، لاحظ هاد المومون ديال الفورس اف 1 شنو غيساوي ليا؟ يساوي ليا دونك هاد لا فورس اف 1 تدور ليا في لو سونس نيجاتيف، غدور ليا في هاد لو سونس، دونك غنديرو موان اف فوا لا ديستونس دي. لا ديستونس دي غتكون هي من هنا حتى لهنا. داكوغ دونك غتكون هي ار. دونك غتكون لو مومون ديال لا فورس اف 1 غيساوي ليا موان اف ار. لاحظ هنا لو مومون ديال لو كوبل دو فورس، هاد جوج لي فورس المومون ديالهم اش كيساوي قلنا هو اف و دي، و دي هنايا شنو كتساوي ليا جوج ار. صافين كتساوي يعني جوج من لو غايون، دونك كتساوي هي اف فوا دو ار. هاد لي دو فورس اولا بعدا كيدوروا ليا جسم في لو سونس بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ لو سونس نيجاتيف، يعني خاصنا نديرو ضروري هنايا ان موان. داكوغ تو سامبلومون خاصنا نديرو ان موان. دونك هاد الكوبل دو فورس اللي لاحظت مالو انه هاد لا ديستونس ديالو كتكون كبيره. دونك الا كانت لا ديستونس هنايا كبيره دي كبر من ان فورس وحده، دونك لو مومون ديال ان كوبل دو فورس راه غادي يكون كبر من لو مومون ديال اون سول فورس. داكوغ دونك بحال يعني الكوبل دو فورس اللي كان ابليكيو مثلا على الكيدون ديال الطوموبيل، هذاك سي ان كوبل دو فورس. دونك تو سامبلومون راه ساهل. ولا ميم لو طرافاي ديالو حتى هو لو طرافاي دان كوبل دو فورس غادي نرمزو ليه ماشي بدبليو في اف، غنرمزو ليه مثلا دبليو سي، يعني لو طرافاي دو كوبل دو فورس دبليو سي مثلا كيساوي هو المومون du couple MC fois delta theta tout simplement. هذا هو المومون du couple دو فورس. يعني راه كنبدلو لو مومون اللي كنا كنديرو قبيله بلو مومون دو كوبل. والمومون دو كوبل كيساوي هو اف فوا دي، و دي هي لا ديستونس اونتر لي دو فورس. دونك هاد البال دونك هذا هو الكوبل دو مومون دو فورس تو سامبلومون. دونك دابا غادي نشوفوا يعني لا بويسونس اخر فقره بقات لينا في الدرس. صافي نتمنى انكم يعني شديتوا معايا هادشي الاولاني باش ندوزو لا بويسونس حتى هي راه ساهله ماشي شي حاجه. داكوغ دونك لا بويسونس راه ماشي شي حاجه اللي صعيبه. داكوغ دونك لا بويسونس قلنا لا بويسونس دون فورس، لا بويسونس دون فورس. دونك لا بويسونس دون فورس داكوغ دونك لا بويسونس دون فورس غادي نشوفو في الاول واحد لا بويسونس هي الاولى هي لا بويسونس يعني لا بويسونس موين، بويسونس موين بحال فيتاس موين و فيتاس انستونتاني. داكوغ دونك لا بويسونس موين، دونك لا بويسونس موين الرمز ديالها او لا غولاسيون ديالها هي بي كتساوي لو طرافاي ديال لا فورس، يعني لا بويسونس ديال الفورس كتساوي لو طرافاي ديال لا فورس سور دلتا تي، لو طرافاي دو لا فورس سور دلتا تي. دونك انا ديما كنحاول نشرح لك، كنحاول نعطيك العلاقه وكنحاول يعني نفهمها لك فيزيكمون شنو كتعني، ماشي كنقول لك انا بي لا بويسونس وصافي وكندوزو، لا هذا ماشي فيزيك. داكوغ دونك لا بويسونس مثلا عندي واحد جوج الناس طلبت منهم بجوج مثلا يهزوا ليا مثلا واحد لا شارج واحد الحموله داكوغ واحد لو بوين مثلا ا واحد لو بوين بي، داكوغ واحد لو بوين ا واحد لو بوين بي، يعني غادي يهزوا واحد الارتفاع معين. داكوغ دونك هما غادي يهزوا لواحد الارتفاع معين. دونك لا فورس دو بوين هنايا لو طرافاي ديال لا فورس دو بوين شنو غيساوي لو طرافاي دو فورس دو بوين؟
لو طرافاي ديال لا فورس دو بوا غيساوي ليا هو موان ام جي اش، موان ام جي اش. دونك لو كور هنا طالع غادي يصعد ليا من لو بوان ا لو بوان بي، داكوغ. دونك هاد لا ديستونس هادي هي لا هوتور اش، داكوغ. دونك لا فورس ابليكي على هاد لا فورس، لا سول فورس ابليكي على هاد الحموله هي يعني لو طرافاي دو بوا، داكوغ. دونك كتساوي هي موان ام جي اش. دونك تيل كو اش هي لا هوتور اللي غادي يهزو ليا من هذاك دوك لي دو بيرسون هاد الحموله هادي، داكوغ. دونك لو طرافاي دو بوا مثلا نفترضوا انه مثلا يخرج لنا مثلا 2000 جول، ما كيهمناش يعني اش، يعني هاد جوج لي بيرسون باش يهزو ليا هاد الحموله من هاد لا بوزيسيون، يعني خاصهم يفورنيو واحد لو طرافاي ديال 2000 جول، عارفين؟ يعني هاد جوج لي بيرسون باش يهزو ليا الحموله من هاد الحموله، لو طرافاي اللي خاصهم يعطيو خاصو يعني يفورنيو هو 2000 جول، داكوغ. 2000 جول. دونك انا اللي كيهمني هنايا هو لا دوغي، داكوغ، لا دوغي. دونك هنايا هاد لي دو بيرسون غادي ils vont appliquer لو ميم طرافاي باش يهزو هاد الحموله هادي، داكوغ. دونك لو طرافاي اللي غادي يعني يطبقوا ليا هاد لي دو، اللي غادي يفورنيو ليا هاد لي دو بيرسون 1 بيرسون 2، يفورنيو لو ميم طرافاي يعني باش يهزو هاد الحموله هادي اللي هو يعني 2000 جول، داكوغ. دونك هنا فاش كاين الاختلاف هو في المده الزمنيه. المده اللي غيستغرق مثلا هاد الشخص باش يحمل ليا هاد الحموله من لو بوان ا لو بوان بي، متفقين، هي مثلا 2 مينوت. لا دوغي نسميوها ديال طاتي واحد، لا دوغي اللي غيستغرق يعني لو دوزيام بيرسون ولا الدوزيام بيرسون باش يحمل ليا هاد الحموله من ا ل بي مثلا هي 30 مينوت، 30 مينوت، داكوغ. دونك هنايا غنقول لك شكون هو فيهم لي افيكاس. غنقول لك هنايا شكون هو يعني شكون هو الشخص اللي هو انا افيكاس بالنسبه لك انت. دونك بطبيعه الحال تقول لي هاد لا بيرسون ا، داكوغ. علاش؟ لان هذا زد لي الحموله، نفس الحموله في واحد المده زمنيه اللي اقل. دونك اش كنقولوا ان لا بويسونس ديال لا فورس ابليكي باغ يعني لوم 1، متفقين، راه اكبر من لا بويسونس ديال لوم 2، داكوغ. دونك لا فورس اللي غادي ابليكي هاد مثلا هاد الشخص اللي ابليكي هاد الشخص مثلا باش يحمل ليا هاد الحموله هادي، داكوغ. نقدروا مثلا نفترضوا انه كيطبق واحد لا فورس اف بحال هكا. دونك لا فورس اف في هاد الحاله راه تكون هي العكس ديال لا فورس دو بوا، داكوغ. دونك لا يعني لا بويسونس ديال هاد، دونك هاد لي دو بيرسون راه ابليكاو لا ميم فورس، داكوغ، يعني وعطاو لو ميم طرافاي، داكوغ، داروا لو ميم طرافاي ولكن كيختلفوا في المده الزمنيه. دونك غادي نقولوا لا بويسونس ديال لا فورس ابليكي بار لوم 1 est supérieur من لا بويسونس ديال لا فورس 2. دونك هنايا دونك علاش؟ لان هاد لي دو بيرسون داروا لو ميم طرافاي ولكن دلتا تي 1 صغر من دلتا تي 2، داكوغ. دونك لو طرافاي لا بويسونس بصفه عامه كتساوي هي لو طرافاي تابقين ديال لا فورس مثلا لا فورس ابليكي سور لا دوغي. يعني بلو كانت هذيك لا دوغي يعني صغيره بلو داك لا بويسونس كتكون كبيره، داكوغ، تو سامبلومون. لا ميم شوز بالنسبه يعني لي ماشين الكتريك. لي ماشين الكتريك واش كتلقى مثلا واحد مولينكس مكتوب عليها مثلا 750 واط، ماشي هي ان مولينكس ديال 250 واط. ان مولينكس مثلا كتحل ليا مثلا افيك عند لا بويسونس 750 واط، راه غادي طحل ليا داك، يعني غادي دير ليا واحد لو طرافاي في واحد المده اللي هي صغيره، متفقين، في واحد المده اللي هي صغيره. دونك الا جيتي عطيتي لهاد المولينكس الثانيه 250 واط اللي على قد الحال عطيتيها واحد نفس المده الزمنيه، ما غاديش طحن لك داكشي مزيان، غتلقى داكشي باقي ما طحنش بقاد، لان خاصها واحد المده طويله باش دير لو ميم طرافاي، متفقين، باش دير لو ميم طرافاي يعني في واحد العدد ديال لي تو، داكوغ. دونك هذا هو الفرق. السيستيم اللي كيكون عنده ان بويسونس كبيره هو اللي كيدير لك لو ميم طرافاي يعني في واحد المده اللي قل، تو سامبلومون. هادي لا بويسونس فيزيكمون باش تفهمها. دونك حنايا اللي كيهمنا دابا هو لا غولاسيون ديال لا بويسونس موين كتساوي هي لو طرافاي افيكتيي على لا دوغي
la degré nécessaire pour faire ce travail, d'accord. Donc la puissance tania هي la puissance instantanée. Puissance instantanée. instantanée لحظية. فهمتين؟ دونك لا بويسونس انستونطاني راه جايه من لا بويسونس، العلاقه ديالها ساهله، كتساوي هي جايه من هاد العلاقه نيت، كتساوي هي لا فورس فوا فيكتور فيتيس فوا فيكتور فيتيس. دونك هنا لا فورس فوا فيكتور فيتيس هذا سي ان سكالير. سكالير اش كنا كنديرو فيه؟ كنديرو هي اف فوا في فوا كوسينوس لونغل اونتر اف و في. دونك لونغل اللي كاين اونتر اف و في هو نيت عاوتاني هو الفا. دونك عقدتو على الفا اللي كنا درنا في الاول في الفيديو الاول. دونك مثلا عندي واحد لا فورس اف هي هادي، داكوغ، عندي واحد لا فورس اف هي هادي. دونك قلنا هاد لونغل الفا هي اللي كاينه اونتر ا اف بي. لا ميم شوز حتى اف راه كيكون عندها لو سونس دو موفمون، يعني غتكون غاديه مع فيكتور ديبلاسمون. اف عفوا في كتكون عندها فيكتور فيتيس. كيفاش كتكون توجور فيكتور فيتيس؟ باش كتميز فيكتور فيتيس بدو كاركتيرستيك انها كتمشي مع لو سونس دو موفمون، كتمشي مع لو سونس دو موفمون متفقين، وكتكون طونجونسيال، كتكون طونجونسيال يعني متماسه مع المسار. دونك المسار ديال البوين دابليكاسيون هو هذا، المسار ديال البوين دابليكاسيون راه هو هذا. دونك كتكون طونجونسيال ليه، مماسه ليه او كونفوندي، متفقين، يعني كتكون طونجونسيال ليه. دونك لونغل اللي كدير ليا اف مع في راه هو الفا، لو ميم اونغل اللي شفنا قبيله. دونك توجور داك الفا اللي كيكون عندك مع ا بي راه هو اللي كيكون مع في تو سامبلومون. دونك هاد لا غولاسيون غالبا كنخدموها في موفمون دو ترانسلاسيون، داكوغ، في حركه الازاحه اللي شفنا تو سامبلومون. غالبا كنخدموها في بارفوا كنخدموها في الروتاسيون، بارفوا كيلكو كا، داكوغ، ولكن غالبا كنخدموها في موفمون يعني دو ترانسلاسيون. دونك هادي في لا ترانسلاسيون. دونك دابا نمشيو للروتاسيون. بالنسبه لا بويسونس انستونطاني في الروتاسيون، متفقين، اون روتاسيون كتساوي هي بي. قلنا بي كتساوي اش؟ هي دبليو على دلتا تي، داكوغ، دبليو على دلتا تي. واش كتساوي له؟ واش كيساوي له ترافاي بالنسبه للموفمون دو روتاسيون؟ قلنا كيساوي هو لو مومون ديال لا فورس اف، داكوغ، فوا دلتا تيتا. دونك هنا ما ننساوش نقسمو على دلتا تي، داكوغ. دونك دلتا تيتا على دلتا تي شفنا في الدرس الاول هي لا فيتيس اونغولير، دونك لو مومون ديال لا فورس اف غادي يكون فوا لا فيتيس اونغولير اوميغا. دونك لا بويسونس بالنسبه للموفمون دو روتاسيون كتساوي هي لو مومون عاوتاني لو مومون فوا اوميغا. ولا عندك ان كوبل، لا بويسونس كتساوي هي لو مومون دو كوبل فوا او اوميغا. دونك حتى لهنا غادي يكون انتهى الدرس. دونك قبل ما يكمل لا فيديو نذكر بعض الوحدات عندها. بالنسبه لا بويسونس هي الوات، بالنسبه لو مومون توجور لو مومون نيوتن فوا المتر، داكوغ. بطبيعه الحال اوميغا راه براديان بار سكوند لا سكوند موان 1. دونك لا بويسونس هي راه واحد لينيتيل، هي واحد لا كوندور لينيتيل ديالها هي الوات، داكوغ. دونك راه حاولت نبسط لك الدرس يعني ما امكن. نتمنى يكون يعجبك يعني هذا الكور ديال لو طرافاي. ان شاء الله غنكمل معكم في لي كور الجايين ان شاء الله ديال لا فيزيكو شيمي بالنسبه للبروميير بكالوريا. دونك ما تنساوش تدعمونا بلايك وكومونتير، كتب شي كومونتير يكون زوين خفيف ظريف، داكوغ. وقول لي شنو هما المشاكل اللي باقي عندك في الدرس في الكومونتير، نقدر نشرحهم لك، متفقين. تواصل معايا في الفيسبوك انس فيزيك ولا في انستغرام انس.فيزيك، داكوغ، الا كانت شي حاجه يعني مهمه، داكوغ. دونك هنا غادي يكون تاع الدرس ديال الخبر اي بويسونس. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي ديال ان اكزيرسيس دو طرافو اي بويسونس، او لا ان يعني اون فيديو ديالاش غادي نقدر يكون ديال ان ريزومي، داكوغ، ديال الدرس كامل نشدو فيه توت لي كور يعني في واحد الفيديو اللي تكون قصيره ان شاء الله. دونك نخليكم ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جاي. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.